الغلاء وحش، أي وحش كاسر لا ينثني، أي أفعى سمه في بدني، والضجيج المتعالي جزعا ليس إلا من حريق الوطن، والبكاء المر في حارتنا لم يكن إلا دموع الحزن. فالغلاء الوحش ليث جائع ينشر الفقر بأرض اليمن. ما على من مات بالجوع إذا لم يجد حتى ثياب الكفن، عاطلا يلوي بلا شغل ولم يتمنى غير حلم السكن. كل ما يملكه في عمره حبه الأهل وبغض الزمن، مات من جوع ومن هم ومن برد كانون وداء مزمن، مثقلا في لحده ميراثه كشف أرقام الديون المتقن، وبقايا من دموع سكبت فوق ثوب أثري عفني، وبنيات على مضجعه قصر يرضعن ثدي المحن. آه من قوم رأوا مصرعه ومضوا كالضاحك المستهجن، ولكم قارون في أمته مات باليونير موت المدمن.